بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا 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 أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا
أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا. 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 يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. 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 جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله
أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.